ما تعفرش كده، ما تعفرش. بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ ما انت مش هتعرف تفك نفسك، وهتبقى دوش على الفاضي، ضجيج ضجيج. وبعدين حتى لو فكيت نفسك ما انا هقتلك. تعرف يا سمير، انت ما طلعتش غبي مره ولا اتنين، انت طلعت غبي اكتر من كده بكتير. عارف ليه؟ على حد ما اعرفوش،
عمرها ما جنت. أنا بقى كنت مستني اليوم ده بفارغ الصبر إن وشك يطلع قدام وأفرتكه. بس أنت بقى ابن حلال يا سمير، عارف ليه؟ لأن أنا بتحس. لا لا لا، إيه ده؟ هتبص إيه ده؟ استغفر الله يا سمير. نايم يا عم، هنا أخوات. أنت عزيز عليا قوي، عشان كده أنا فكرت لك في موتة تليق بيك. هتعور نفسك يا ابني. الله، جنو سمير. سمير، فكر يا سمير، فكر. هتقولي يا ربنا لما تقبل. يبقى قال الله يسلمك.